أثبتنا لكم في الحلقة الماضية أن معمم الشيعة يزعمون أن أهل الجنة يبكون على الحسين رضي الله عنه، وأن الحور العين تلطم على الحسين رضي الله عنه. بل واليوم سنثبت لكم أنهم أيضا بعد أن كذبوا على أهل الجنة يكذبون على أهل النار، فيزعمون أن أهل النار يبكون على الحسين رضي الله عنه. تصل المسألة إلى درجة حتى أهل النار يبكون على الحسين. يقول الإمام الصادق في زيارة الأربعين: نفس هاي الزيارة الواردة في كتب 3 من الكتب الأربعة المهمة عند الشيعة: بكت عليك النار وأهل النار. النار وأهل النار بكوا على الحسين. يا كذبة. انظر أيها الشيعي العاقل، أهل النار يطلبون طلبا واحذر أن تكون منهم. يقولون: ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل، ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. فتبرأ من هذه العمائم المزيفة قبل أن تأتي يوم القيامة يكون لك هذا الطلب أيها الشيعي.